اقوى عرض لشهر فيفري سنة 2023، يوم الخميس والجمعة والسبت، تخفيضات شرار ونار خوتنا في كل السلع المتواجدة في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة، وراح نعرضوا كلها في هذا الفيديو. bien sûr ركز واستغل الفرصة واتصل الآن، الأرقام متواجدة أسفل الفيديو أو راسلنا عبر الخاص أو واتساب فايبر. كل السلع ضمن التخفيض وكل السلع معها هدايا زائد قنبلة كبرى يوم الجمعة. خوتنا راح نبداو بالصالونات، خوتنا كل الصالونات راح نشوفوها الان في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة bien sûr، ومعظمها والالوان كلها متواجدة. ركزوا معايا وقعدوا معايا لاخر الفيديو. من العروض القاسية يوم الخميس والجمعة والسبت، وخاصة يوم الجمعة رانا فاتحين من 9 صباحا ل9 ليلا. الصالون برنس ضمن التخفيض وكل الالوان وكل gamme راهي متواجدة في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة باحسن الاسعار. حطمنا الاسعار، السعر تاع الصالون بعد ما كان 13 مليون و500 ب 11 مليون و500، densité D 30 carcasse en bois، واللي يحبوا في 7 places bien sûr متواجد خوتنا، والالوان كلها ضمن التخفيض. يعني دير اي طلبية تنتظر وراح تستفاد مع الصالون ماشي وحده خوتي، اي زربيه تختاروها معاه كهدية bien sûr يوم الخميس والجمعة والسبت. والناس اللي بعيدة تتصل بينا في هذه الايام، تخفيض جد متميز. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. وجماعه les tables salle à manger وغرف النوم ما نسيناكمش، اتصل الان، ارقام الهاتف متواجدة اسفل الفيديو. الجيوفاني المتميز بسعر 13 مليون و900. شوفوا يا خوتي الزربيه اللي معاه افخم الزرابي، يعني باجود الاسعار 13 900، ماشي وحده خوتنا بالزربيه اللي معاه. واللي يحب table salle à manger تجي عليه متواجدة. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. حتى البوص وراه ضمن التخفيض ب 15 مليون و800. شوف لي la couleur هذه كي جات عليه، اي لون نخدموه لكم. اللي يحبوا ال gris بال silver نخدموه لك، واللي يحبوا بال doré كما راكم تشوفوا فيه نخدموه لك ايضا خوتنا. السعر تاعو 15 مليون و800 مع النقل المجاني ل 58 ولاية. اتصل الان وركز معايا واستغل الفرصة. اصحاب البيوت الضيقه خممنا فيكم وتفكرناكم. الصالون الاكثر مبيعا bien sûr في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة، densité D 30 سباتير au sol bien sûr خاوتي. السعر تاعو 10 ملايين و800 مع الزربيه اللي تختاروها معاه. اللي عنده اقل من 10 ملايين وحاب باش يعمر صالون، نقول لك في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة توفر لك صالون بمعايير عالمية في الست مقاعد، ونعطيك معاه الزربيه وال table basse، ونقول لك هذا الشيء كامل ب 9 ملايين و900. ولا حبيت تستفاد من الصالون وحده بسعر 7 ملايين و800، والالوان كلها متوفرة يعني حسب طلبية الزبون. والقماش اللي نخدم لك به صالون تاع 20 مليون نخدم لك به صالون تاع 7 ملايين و800. خوتي تابعوني لاخر الفيديو، وال j'aime وال partage نسحقوا بكل قوة. اتصل، الارقام متواجدة، والان راح تكون فرصة العمر خوتنا. الاكثر مبيعا في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة، او نقولوا في الجزائر الاصل يمشي وال copie يمشي، ولكن نحن الاصل والباقي تقليد. bien sûr راح تلقاو ال pilote الاصلي عند الاصل بسعر 15 مليون و800 في 7 places، واللي يحبوا en pied doré نوفروه له. الجولة راح تكون طويلة معنا، ولكن اصبروا معايا خاوتي، راح تشوفوا فيها افخم الصالونات، افخم غرف النوم، افخم الاثاث كله. bien sûr 10 مليون و900 في اثاث ثقة باتنة تجيب لك صالون تحت اسم ليون بال pied doré ال métal، يعني الغالي في السوق، مع زربيه فاخره جدا حسب الذوق نتاع الزبون، واللون راح يكون bien sûr حسب اختيار الزبون، واللي يحب ينقص ولا يزيد في عدد المقاعد bien sûr اثاث ثقة باتنة في الخدمة. دور لنا الارك المتميز في la couleur noire، واللي يحبوا في الباش حاضر، واللي يحبوا في ال marron clair حاضر، واللي يحبوا en clic-clac نقول لك باللي نخدمه لك وراه واجد sur commande bien sûr بسعر 13 مليون و800 زائد الزربيه gratuit. يعني كي تنقص الزربيه راح نلحقوا الكثير. خاوتي اقعدوا معايا لاخر الفيديو. bien sûr عشاق الصالونات المصرية نقول لكم باللي موفرين لكم في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة افخم الموديلات راح تلقاهم هنا في صنع جزائري 100% بسعر جد مميز. اللي يحبوا في 7 places بسعر 23 مليون و800. مع النقل المجاني، مع العلم انه sculptage à main خاوتنا اللي راكم تشوفوا فيه، carcasse bois rouge 100%. واللي يحبوا في ال six places راح يستفاد منه بسعر 20 مليون bien sûr. وقعدوا معايا ناس غرف النوم، نقول لكم باللي افخم غرف النوم راح تلقاوها، حتى chambre تاع 8 ملايين راهي معاها هديه. خوتي اقعدوا معايا لاخر الفيديو. حتى التيان التخفيض bien sûr. خوتنا نسيت نذكركم les tables basses، اي table basse راح تعجبكم مع اي صالون راح تستفادوا منها بسعر 2 ملايين و900 مع النقل المجاني، مع ضمان تاع 10 سنوات في قاعة عرض أثاث ثقة باتنة. عمر دارك في نهارك. وقعدوا معايا لاخر الفيديو، غرف نوم جد فاخرة راح تشوفوهم في اخر الفيديو bien sûr. ال robiste، عشاق ال robiste خويا ما يأمنش بالصالونات ال modernes ويعجبو غير الحطب ويحب يطلع فوق الحطب وعنده ولادته قباح بزاف. نقول لك bien sûr القلبي راه حاضر ناظر بالنواظر بسعر 14 مليون و900. و toujours اخر الاسبوع نعطيك الزربيه اللي تساعدك معاه كهدية او تربحها اموال bien sûr. العرض المتميز والخطير، صالون فينيس بسعر 12 مليون و500. خليه ما يكونش وحده، ضم لي ليه هذا الزربيه وشوف لي ال table basse وارواحوا نشوفوا الغرفة اللي معاه. هذه الغرفة قررت باش تكون مع الصالون فينيس بسعر جد مميز. دوكا نحسبوا نلحقوا حتى ل 35 مليون او 40 مليون. نقول لكم باللي هذا الخير كامل ب 29 مليون و500. تستاهلوا كل خير خوتي. ال chambre معها ال matelas والصالون معاه table basse والزربيه، وهذا الخير كامل من عند خوكم اسامه. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. كما قلت لكم ب 7 ملايين و800 نوع لكم في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة هذا الصالون مع هذا ال tapis مع هذا ال table basse. وارواح لي للغرفة اللي معاه وقول لي هذا الخير كامل بشحال؟ ماشي ب 30 مليون وماشي ب 29 مليون، ب 24 مليون و500. pack numéro 2، الالوان تتغير في الغرفة والاشكال تتغير في الغرفه، الصالون يبقى نفسه. واللي يحب يزيد صالون او يبدل صالون او يبدل غرفة كاين عروض باش تعمر دارك خويا في نهارك. اقعد معايا لاخر الفيديو. صالون سميناه المحار من صنع ورشات اثاث ثقة باتنة. اصحاب البيوت الضيقه يساعدكم، واصحاب البيت الواسع نقول لكم باللي يجيكم شباب. عندك coin، عندك hall حبيت تعمره بافخم القماش bien sûr، هذا مخدوم بالقماش الفا واللون راح يكون حسب طلبية الزبون. 15 مليون و200. toujours نقول لك زربيه tapis doré راهي هديه من شركة اثاث ثقة باتنة. بلا ما تنسى لي ناس les tables salle à manger. نقول لكم اقعدوا معايا لاخر الفيديو. les bahuts، الناس اللي جاوني في الليل واستفادوا معايا، la gamme بيرغامو نذكركم في السيزار تخرج اقل ما يقال عليها روعه، قنبله، رعده، جمال واناقه. السعر تاع الصالون 16 مليون و900 bien sûr في الست مقاعد، والزربيه راح تديوها هديه. واللي يحب يزيد ولا ينقص في عدد المقاعد، اثاث الثقة باتنة في خدمتكم bien sûr. اقعدوا معي لاخر الفيديو. الريو الاكثر مبيعا والفاخر والمتميز بال emplacement نتاعو اللي جاي على شكل دائري، واللي يحبها rotation يعني الدور متواجده، دور لي ال capitonnage تاعو اللي مخدوم باليد. واحكي لي على ال socle اللي راه ساير داير، واحكي لي على ال pieds en métal doré اللي ما يحولوا ما يزيلوا. خوتنا السعر تاع الصالون ريو في ضمن التخفيض 17 مليون و900 bien sûr. اي زربيه تختارها معاك هذه جوده واتقان في العمل. صالون تحت اسم سكوربيون، سكوربيون numéro 2 خدمناه لكم. اصحاب البيوت الضيقه يعجبهم الموديل ولكن كان يجيهم كبير، رانا خدمناه لكم في ال petit modèle تاعو. السعر تاعو 17 مليون و900 رغم انه مخدوم كل شيء à main، يعني مخدوم باليد bien sûr خوتنا، والالوان حسب الطلبيه. السعر تاع الصالون كما قلت لكم في اول الفيديو 17 مليون و900 معاه زربيه gratuit bien sûr. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. كي نحكيو على اصحاب البيوت الضيقه والناس اللي تعشق ال pilote وتعشق ال capitonné، نقول لكم ال cheval من صنع ورشات اثاث الثقة باتنة بسعر 12 مليون و800. socle ساير داير en bois hêtre، pieds على شكل كرابا ومعاه زربيه gratuit. خوتي يوم الخميس والجمعة والسبت، يوم الجمعة ننتظركم من 9 صباحا ل9 ليلا، واللي بعاد ما عليهم غير يتواصلوا عبر الخاص او يواصلونا عبر الصفحة باش يستفادوا من هذا العرض المميز والاكبر في السوق. كاين اللي سماه فيلار ودار شعار، كاين اللي سماه كلاين ودار سومه، كاين اللي سماه كابيلا ودار سعر. عندكم في قاعة عرض اثاث ثقة باتنا، اسمه كلاين خوتنا، مخدوم D 30، D 36، الالوان كلها متواجدة بسعر 14 مليون و900 مع النقل المجاني زائد زربيه هديه، يوم الخميس والجمعة والسبت. واللي يحبوا en sept places، bien sûr عندنا متواجد حاضر ناظر، كل الالوان حسب الطلبيه تاعكم bien sûr. واللي يحب يدير واجد نشارجولو في الحين، يعني كل صالون عندنا منه كميات هائلة خوتنا. صنع ورشات اثاث ثقة باتنا، bien sûr شوف les tables salle à manger اللي يجي عليهم، يعني اي واحد يدي صالون ويحب يخدم كرسي تاع table salle à manger يجي عليه نوفروا له، وخاصة الناس خارج الوطن، التوصيل حتى خارج الوطن متواجد، يعني ما عليكم غير تتصلوا وتستغلوا الفرصة. سعر تاع الصالون كلايم بسعر 14 مليون و900 مع الزربية اللي تخيروها حسب الذوق تاعكم. الالوان الزاهية والباهية، حبيت تهدي لاختك واخوك صالون، نقول ننصحك بالصالون coquillage اللي من صنع ورشات اثاث ثقة باتنا. خاوتي، شفنا الصالون تاع 7 ملايين و800، الان انا في ال coquillage نتاع 9 ملايين و800 في الست مقاعد، واللي يحب يديه في السبع مقاعد ما عليه غير يضيف مليون، يعني ب 10 ملايين و800. و toujours نقول لكم بلي الزربيه راهي gratuite خاوتي. ابدع المصنع في الصالون فلورا وخدموا ووفروا densité D 30 ب carcasse en bois، bien sûr خوتنا بسعر 13 مليون و800 زائد الزربيه gratuite. ال dos d'âne اللي راكم تشوفوا فيه نجحت في الفيستا، bien sûr الان راهو في الصالون ونجح 100% خوتنا، وراهو في البيوت الجزائرية متوفر في la couleur noire وحسب الطلبيه bien sûr. السعر تاعو 14 مليون و900 مع الزربيه خليه يكون 13 و800. شوف لي ال coquillage في la couleur mauve واحكي لي على la couleur noire، يعني كل هذا المعرض ضمن التخفيض. شوف لي معايا ال lion في la couleur gris ب pieds noirs واحكي لي على ال canapé carré bien sûr في ال six places واذكر لي سعره باللي ب 12 مليون و900. ارواح bien sûr للمحار في la couleur marron، بلا ما تنسالي الزرابي اللي راهي هدايا bien sûr. كل هذا الزرابي خوتنا راهي تستنى في خوتنا bien sûr باش تختاروا منها حسب اذواقكم، وكلها كهدايا يوم الخميس والجمعة والسبت. بلا ما تنساو يوم الجمعة يعني كاين طنبوله تزيدوا تشاركوا معنا فيها bien sûr. خويا حاب يستفاد بسعر بصالون اقل من 10 ملايين ويعجب ال coquillage ولكن ما عندوش مع البني، حب en bi-métal، نقول لك باللي متواجد في قاعة عرض اثاث ثقة باتنا بسعر 9 ملايين و900، يعني سعر جد مميز زائد الزربية gratuite. الجولة عامة وهامة ل table salle à manger كامل ضمن التخفيض، كل table salle à manger راح نشوفوها مع بعض. طبعا اللي يحب يدي ال bahut نتاعها او l'argenterie اللي يحبها معاها كاين assorti ensemble، ال six chaises متواجد وال huit chaises متواجد، واللي يحب ب l'importation متواجد، واللي يحبها في la couleur blanc ايضا متواجد، واللي يحبها في la couleur سكري نقول لك باللي راهي كاينه حاضره ناظره. شوف لي les tables اللي كاينين، شوف لي les modèles اللي متواجدين، شوف لي الالوان الباهيه والزاهيه، شوف لي les couleurs. الناس اللي حبت غرف النوم نقول لكم انتظروا معايا لاخر الفيديو. اي طابله تعجبك دير لها capture d'écran. حبيت طابله بال capitonné، حبيتها توالم الصالون تاعك، bien sûr متواجدة في قاعة عرض اثاث ثقة باتنا. خويا عنده الضيق وما تساعدوش ال six وال quatre تجيه كبير وال huit تجيه كبيره، نقول لك باللي عندي ال quatre في ال rond او ال six في ال rond، نقول لك عندي ال quatre في ال ovale، نقول لك عندي ال quatre في ال rectangulaire، bien sûr في الايفون. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. خويا عنده ما عندوش مع الحطب والديكور تاعو يساعدو غير ال fer forgé، نقول لك باللي ارواح عندي des tables salle à manger placard وباحسن سعر في الجزائر، 7 ملايين و800، تقدر تحطها في الصالون كما تقدر تستغلها في الكوزينه. اقعد معايا وركز، نزيد نروحوا les modèles اللي متواجدين. حتى من الناس اللي عنده hall او عنده بلاصة يصب فيها الشتاء وحب طابله توالم له وتلاوي له البرد والماء، كاين اخويا العزيز وباحسن الاسعار بسعر تاع 7 ملايين و800 فقط خاوتنا، او خليها تكون 6 ملايين و800 خاوتي. راح نخليكم في هذه النظرة الخفيفة في هذا ال table salle à manger اللي من صنع جزائري 100% بالحديد و capitonnage باليد، واحكي لي على ال D 25 او ال D 30 اللي في متواجده. شوف لي الالوان الاخ ايمن، اللي يحب في ال gris كاين، في ال noir كاين، في البيج كاين. في ال marron كاين، في ال carré كاين، وفي ال ovale كاين. خوتنا، السعر تاع الطابله هذه هو 11 مليون و800 في هذا التخفيض، بعد ما كانت تدير 12 مليون و800. تتصل وتستغل الفرصه، واي لون يعجبك في صالون نخدمه لكم على الطابله نتاعو. bien sûr ما زالت الجولة كبيره. table salle à manger ovale من كرسي coudoir، واللي يحبها بال royal متواجده، واللي يحبها في ال 2 متر متواجده، واللي يحبها في المتر و60 متواجده. ال bahut اللي يجي ليها toujours حاضر ناظر. سعر الطابلة 11 و800 وسعر ال bahut 12 و800 في ال 2 متر 10. وقعدوا معايا لاخر الفيديو. خوتي، les tables salle à manger راح تلقاو بزاف، راح نعرض عليكم الاقليه، والاكثريه راح تواجدوها في المحل او واصلونا عبر الصفحه، راح نبعث لكم كل الموديلات. السعر موحد 11 مليون و800 في ال six chaises، ال bahut ب 12 مليون و800. ارواح لي للون الاسود يا خويا ايمن، خليني ومتعني، قل لي باللي هذا الصنع جزائري 100%، وقل لي باللي هذا ال finition خدمها جزائري، وقل لي باللي ال finisseur خدمها بيده وخدمها بال pistolet. احكي لي على la couleur marron foncé. خويا ما يحبش ال flammé وما يحبش ال noir وما عندوش مع ال blanc، ال flamme ال marron راهو متواجد، وال bahut اللي يجي عليها متواجد. table salle à manger 8 ملايين ايضا متواجده. les argenteries على كل نوع، une porte، deux portes، trois portes، argenterie de coin كاين. اخويا ايمن، وري لهم ونعت لهم. même اللي يحب ال noir كاين، والناس اللي تعشق في tables salle à manger en bois hêtre، نقول لكم ارواحوا قاعة عرض اثاث ثقة باتنة، او تواصلوا معنا عبر الواتساب، فايبر او الانستغرام تاعنا، bien sûr بلا ما نساو الماسنجر. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. غرفة نوم 8 ملايين راح تلقاوها في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة bien sûr. واللي يحب يعمر دارو بشوية صرف، نقول لك باللي هذه الغرفة مش وحدها، معاها ال matelas، واروح نعطيك الصالون اللي معاها، ونزيد لك table basse، ونزيد لك ال tapis. ولا ما عندكش porte-saucière، نروح نجمل لك 20 مليون ونعمر لك دارك. اقعد معايا لاخر الفيديو خويا المشاهد. خوتي العرسان، ما نسيتكمش وراني متفكركم في الجولة هذه. bien sûr الغرفة مش وحدها، معاها matelas de 30 بسعر 2 ملايين. خاوتي، ال chambre complète ب 15 و800 بيها بماطلتها، تستاهلوا كل خير. يوم الجمعة تزيدوا تشاركوا معنا في الطنبوله، يعني القراب او البعاد ما عليكم غير بال partage. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. خويا ال coulissante ما يامنش بيه وزوجته حبت coulissante، نقول له باللي عندي وفرت لك chambre coulissante plus ouvrante وبالمفتاح. bien sûr la chambre à coucher موديل بيرلا بسعر 15 مليون و800، توحيد الاسعار اليوم في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة، معها ال matelas gratuit وال matelas de 30. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. خويا يحب الدومينو ويعشق في الدومينو، جاته غالية في ال hêtre، نقول لك في ال bois rouge ب finition تحدات ال hêtre بسعر 16 مليون و900. شوف لي ال coiffeuse، ال bureau، بلا ما تنسى لي البنك الكبير اللي فيه متر و60 متر و90 بقماش antitache، واحكي لي على البيبان بال galaxy noir، واروح لي لل motif الشباب. واللي يحبها في la couleur miel متواجدة ايضا. دائما نقول لك خويا الزوالي، عجبتك ال king ب 31 و500 وما لحقتش باش تلم دراهمها، نقول لك ارواح ب 12 مليون و800 وديها في ال bois rouge، ونقول لك باللي معاها matelas de 30 gratuit. تستاهلوا كل خير خاوتي، واقعدوا معايا لاخر الفيديو قبل ما تكونوا دير المحترمه. الغرفة تحت اسم المحترمة تحسبها hêtre ولكنها bois rouge، مصنوعة في تحدي مع ال hêtre بسعر 17 مليون و900. شوف لي la coiffeuse تاعها المتميزة. الوقت قليل والوصف كثير، تستاهلوا كل خير خوتي، والوصف الكبير راح تلقاوه هنا في قاعة عرض أثاث ثقة باتنة. يعني أي واحد يراسلني عبر الفايبر أو الواتساب راح نرسل له كل التفاصيل تاع الغرفة. bien sûr عشاق ال wengé، نقول لكم اللي وفرت لكم كل الوان ال wengé. la chambre à coucher modèle V en bois rouge، عندي فيها la couleur miel، دوك نشوفوها مع بعض، و la couleur wengé متواجدة بسعر 15 مليون و900. شوف لي la coiffeuse الباهيه الشابه، بلا ما تنسى لي petit dossier ال coffret، يعني الطول تاعك اكثر من 2 متر، تكسل بلا ما تعاني وتعاود ال matelas بسعر 15 و900، ماشي وحدها، مع ال matelas. وقعدوا معايا لاخر الفيديو. عشاق اللون الابيض ما نسيناكمش، وال pied gazelle عمرنا راح ننساوكم. la chambre à coucher المتميزة عندنا اللي مخدومة بالمادريه، الحطب اللي فيها يفصل زوج غرف. دور لي la coiffeuse المتميزه، دور لي لل table de nuit الباهيه الشابه. واحكي لي على الحطب وقول لي بلي البيبان مخدومين ب la 32. سقسي خوك النجار. متوفرة في لونين، اللون الابيض واللون البني bien sûr. تقسيم داخلي اقل ما يقال عليه روعه. السعر تاعها 15 مليون و900 في تخفيضات الاخ اسامه، معها ال matelas gratuit. اقعدوا معايا لاخر الفيديو bien sûr. مع تحطيم الاسعار، chambre à coucher تحت اسم كلاسيك بسعر 15 مليون و900. توحيد الاسعار وتحطيم الاسعار في السوق بسعر مع ال matelas gratuit. السعر تاع ال matelas يفوق 2 ملايين و300. تستاهلوا كل خير، هذا الخير كله فضل الله عز وجل وبعد دعمكم bien sûr. خويا عنده الضيق ويعشق في ال hêtre خشب الزان، نقول لك باللي متواجدة عندنا في الثلاث ابواب والاربعة ابواب، وايضا متواجدة غرفة كلاسيكية بسعر جد مميز 18 مليون و500. ب 20 مليون نعطيك ال matelas gratuit. تستاهلوا كل خير. واللي يحبها في ال quatre portes نقول لك تزيد 2 ملايين، 22 مليون بيها بماطلتها وال motif اللي تشوفه ينسيك في خوه. اقعدوا معايا لاخر الفيديو. الكيبرا كسياره خدمها اجنبي bien sûr، والكيبرا كغرفه نوم خدمها جزائري ولد بلادك وتقنها وتحفها وزاد لها بوف واعطاك miroir وقال لك باللي راهي كلها اناقة وجمال. فيها كيل تاع اكثر من قريب 3 متر، يعني اصحاب البيوت الواسعة والمركب المريح كملها بغرفه كيبرا وقول لهم باللي الكيبرا اللي تمشي في ال route الان راهي عندي في الدار بسعر 26 مليون و800 في تخفيضات الاخ اسامه، معاها ال matelas. الغرفة موديل HD، لو كان نحاولوا نسموا هذا التصميم في فيلا فوق لنا 5 ملاير او 6 ملاير، ولكن تقدر تحقق حلمك في غرفة ب 24 مليون و900 مع أخوك أسامة وقاعة عرض أثاث ثقة باتنة، زائد النقل والتركيب المجاني الاحترافي bien sûr وال service après-vente عند خوك أسامة. اقعدوا معايا. حتى les portes chaussières و les lits تاع une place و les tables basses ضمن التخفيض في هذا الفيديو bien sûr. كي نقولوا الأمايا نقولوا الخشب الزان، نقولوا الأثاث الفاخر، نقولوا الشومبرة المتميزة، البوف في ال coiffeuse، ال miroir الواقفة، ال table de nuit الشابة، ال table de nuit اللي تشوفها من برا tiroir وتفتحها تلقى بها deux tiroirs، l'armoire اللي فيها اكثر من 2 متر 80، واللي يحبها في 2 متر 20 نوفروها له bien sûr. السعر تاعها 24 مليون و900 في تخفيضات الاخ اسامه. يقول لك باللي ال matelas راهي gratuit. اتصل واستغل الفرصه. les tables basses على كل نوع وبكلهم بسعر موحد 2 ملايين و900 en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. خوتي اقعدوا معايا لاخر الفيديو bien sûr. هذه الغرفة لو كان نقول لكم en bois rouge ما تامنونيش، ولكن الحقيقة تصدم خوتنا. هذه الغرفة صنعها جزائري وتحفها وفيناها وخلاها تشبه لل hêtre في ال finition تاعها، وبسعر 15 مليون و900، تقسيم داخلي روعه، petit dossier coffré، coiffeuse، bureau، يعني كل المميزات اللي تلقاهم في الغرفة نتاع 30 مليون en bois hêtre متواجدين في هذه الغرفة سعر 15 مليون و900 مع ال matelas. خويا ذوقه صعيب وصعيب باش يلقى شمبرتو كل الغرف تلقى فيهم الديفوات، نقول لك ارواح للغرفة relax zéro défaut. خوتنا شومبرا مفينية تحسبها بلاستيكا، تحسب اللي فيناها جابها كيما هكا خوتنا من الخارج او importé لها حطبها. ننساو اللي كانت شجرة ما تقدرش ترجع للواقع نتاعها اللي بعد ما كانت شجرة فينات ورجعت غرفة نوم تستاهل سعر 31 مليون و500 زائد ال matelas gratuit bien sûr. ومازالت الجولة متواصله. الغرفة هذه على بالي راح تعجبكم بزاف تحت اسم noisette. نقول لكم باللي مش وحدها، شوف لي الصالون coquillage اللي معاها واحكي لي على ال table basse، وبلا ما تنسى لي الزربيه والشومبره معاها matelas de 30 ب 17 مليون و900. دور لي للصالون اللي وراك، احكي لي على bien sûr خوتنا الصالون الفخم والانيق، الاسود يليق بك ب 14 مليون و800، خليه يكون ب 13 800 والزربيه معاه gratuit. روح لي لل coccinelle، الصالون الفخم الانيق والجميل بسعر 16 مليون و900. ما نسيناكمش يا ناس الاناقة والجمال، عشاق الكلاسيك، صالون repose-tête حاضر ناظر بالنواظر en bois 100% بسعر 18 مليون و500، كل الزرابي كهدية واي table basse بسعر 2 ملايين و800. les argenteries de coin متواجدين. بسعر 4 ملايين و500، وعندنا حتى ب2 ملايين و500. بعد ما نشوفوا الغرفة هذه نعرفوا باللي اثاث ثقة باتنة خممت في كل اذواقكم. يعني الناس اللي تحب l'importation وما عندهاش معاه يجيها غالي وتخاف منه، نقول لكم باللي حاضره في ال local bien sûr. الغرفة ال modèle classique، الباب ouvrant، ال tiroir intégré، بسعر 16 مليون و900 وال matelas gratuit. ارواح لي لل noir، ارواح لي للاسود، قول لي باللي ال black black حاضر ناظر. الغرفة زيت، الغرفة noir. شوف لي ال petit dossier، احكي لي على ال table de nuit sans poignées، احكي لي على ال coiffeuse الكبيرة وقول لي باللي سعرها 15 و900 ومعاها ال matelas. يعني تحطيم الاسعار في ال marché bien sûr. الغرفة اللي حققت اكثر مبيعات في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة بسعر 16 مليون و900. الغرفة فيها petit dossier coffré bien sûr، مخدومة bois rouge première، المفتاح في كل الابواب، اربعة ابواب منزلقه كلها بالمفتاح. يعني اللي يحب يغلق chambre ته نقول لكم ارواح، كل اذواقكم راح تجدونها في قاعة عرضكم اثاث الثقة باتنة. واقعدوا معايا لاخر الفيديو، في اخر الفيديو كاين مفاجاه. طبعا سقسيتوني على les armoires، نقول لكم في هذا الفيديو ايضا المتواجد ويشمل كل السلع المتواجده. هذه عندنا chambre d'enfant وعندنا ارموار وحدها dans le numéro 2 ايضا 5 ملايين و200. ارواح لي لل trois portes، عندنا فيها البيضاء وال marron bien sûr، modèle Dior. بلا ما تنسالي غرف نوم اطفال، الغرفة اللي دارت المشاكل في بيوت الجزائريين، عندنا فيها ف la couleur rose كما عندنا فيها ف la couleur bien sûr bleu بالمراية هوليود، وما ننساوش البيرو اللي معاها. شوف لي l'armoire في ال marron en bois hêtre، شوف لي l'armoire en bois hêtre، بلا ما تنسالي الباش، واحكي لي على الفانجي القاصح الشباب خوتي. يعني اي حاجة متعلقه بالاثاث نروحوا مع بعض نشوفوا كل les portes chaussières المتواجدين في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة. شوف لي numéro 1، سميها لي numéro 1 وقول لي في ال trois portes بسعر 4 ملايين و800. روح لي لل deux portes بسعر 3 ملايين و800. توحيد الاسعار، راح نشوفوا مع بعض كل les portes chaussières اللي متواجدين في قاعة عرض اثاث ثقة باتنة المعروفة عندنا bien sûr اللي استفادوا منها كل الجزائريين او معظمهم. السعر تاعها 3 ملايين و800 في ال deux portes و4 ملايين و800 في ال trois portes. متعني بالجديد في ال trois portes حاضره الان، حضرت les poignées مازالوا ما تمونطاوش، برايه télescopique، وروح دور على نقلي تشوفوا لداخل. بلا ما ننساو البيبان خاوتنا نتاوعها، السعر تاعها هو 4 ملايين و800 في ال trois portes، 3 ملايين و800 في ال deux portes. الان راح نشوفوها مع بعض مفتوحة في ال deux portes ونفس الشيء في ال trois portes، السعر تاعها هو 3 ملايين و800. ان شاء الله تكونوا شاهدتوني لاخر الفيديو خوتنا. راح نختم لكم ب le lit تاع une place ونقول لكم بلي ال canapé متواجد en bois 750، en bois hêtre ب 1650، والنقل مجاني ل 58 ولاية. حتى ولادنا وصغارنا وتفكرناهم، le lit تاع une place اشكال وانواع في dossier coffré، او حبيتو سرير simple، او حبيت سرير deux places وحده، او حبيت kit اللي متكون من deux tables de nuit و coiffeuse وسرير، كل شيء متواجد في قاعة عرض أثاث ثقة باتنة. بلا ما ننساو عنواننا، عنواننا هو ولاية باتنة، طريق عين التوتة مقابل عمارات بزالة، أول بناء يجيك على يدك اليمنى راح تلقى الغاشي بفضل الله عز وجل. خوتي ننتظركم يوم الخميس والجمعة والسبت وكل أيام الأسبوع من 9 صباحا ل9 ليلا. j'aime، partage، abonnez la page، دعموا أخوكم أسامة حاب avancer bien sûr مع شبيبة أكثر من 65 عامل، بلا ما ننساو عمال المصانع. سلام.